اليوم الصبح تشات يلي صار مع فريد على الانستغرام inbox، هيدي الجرأة بحد ذاتها. وهيدي لما نقول لكم مشاهدين التليفونات صاروا معنا. كيف بدنا نفرجيكم اياها؟ Okay. ريا صوت عالي. فاريكس. ريا صوت ريا. Can I ask you for a favor؟ قلت لها انا هي yes tell me. وحده ايه ما مهذب كثير، باينة بنت بيت. ايه. My husband. My husband ها؟ كثير بحبك، انه بضل يحكيني عنك، في انا اعمل له surprise، تيجي لعنا على البيت وتنطره بالاوضه وتعمل له surprise. Surprise لجوزها، مزبوط، surprise لجوزها. انا قلت لها بدك اعمل له surprise بالحمام كمان ولا هذا اليوم؟ اليوم بس كثير حلو فريد، من كل قلبنا موفق ان كان هون او هون. وبياخذوا واحد والنتيجة 9-8 للصبايا. Dessert.